Mécanique auto، معلومة اختصاص الميكانيك. الموضوع ديال اليوم غادي نهضروا فيه مع الناس اللي كتحيد الترموستا من الموتور، او لا مع الناس اللي كتفكر انها تحيد الترموستا من الموتور على اساس ان الترموستا كتطلع السخونيه للموتور، يعني يحيدها باش يتهنى من هذا المشكل. غادي نهضروا معاهم في هذا الفيديو هذا وغادي نشرحوا لهم اول حاجة اشنا هي هذه الترموستا، ثاني حاجة شنو هو الدور ديالها، ثالث حاجة الا حيدتيها من الموتور شنو كيوقع ليه. هذا الشيء اللي غادي نشرحه في هذا الفيديو باش الناس تفهم شنو هي الترموستا. اول حاجة كما قلنا شنو هي هذه الترموستا هذه؟ هذه الترموستا هي واحد الباب صغيور كيكون لاصق لينا في الموتور. هذا الباب هو المدخل ديال الماء اللي كيدخل للموتور، تيكون ليه واحد البويب، تيكون ليه واحد الباب اللي هي الترموستا. هذا الباب كيخلي الماء يدخل للموتور على حسب الاحتياج ديال الموتور. ولكن هذا الباب هذا كلشي كيعرف اي باب الا وعنده ساروت. هذا الباب هذا شنو هي الساروت ديالو؟ يعني هذا الترموستا راه باب اشنا هي الساروت ديالو؟ الساروت ديالو هي الحرارة ديال الموتور. يعني هذا الباب هو واحد الجسم، هو واحد البياسه حساسة كتحس، كتفتح على حسب الحرارة ديال الموتور، يعني كتفتح وتسد على حسب الحرارة ديال الموتور. يعني الساروت ديالها هي الحرارة ديال الموتور. يعني هذه ببساطة هي الترموستا. اشنا هو الدور ديالها؟ الدور ديالها كتحافظ يعني على الموتور يخدم في واحد الدرجة ديال الحرارة معينة اللي هي 90 درجه. يعني الموتور فاش كيخدم مرتاح ويخدم مزيان هي 90 درجه. كنعطي مثال بجسم الانسان، جسم الانسان كيخدم مزيان في 37 درجه 38 درجه. الا طلعت ليه الحرارة بزاف ما غاديش يخدم مزيان، هبطات بزاف ما غاديش يخدم مزيان. راه كذلك الموتور كيخدم مزيان في درجه الحرارة ديال 90 درجه. فراه هاد الترموستا هي العساس ديال هاد 90 درجه ديال الموتور، هي المسؤولة على هاد 90 درجه توصلها للموتور وتحافظ عليها. كيفاش؟ يعني الترموستا كتكون فاش كديرها marche تيكون الموتور بارد، تيكون الموتور الحرارة ديالو ديال حرارة الجو تيكون مثلا 30 درجه 40 درجه. فاش كدير انت en marche هذاك الترموستا، هذاك الباب اللي هو الترموستا كيسد الماء على الموتور، ال circuit ديال الماء كيسدو، ما كيخليش الماء يدور باش ما يبردش الموتور، يزيد يبرد. اصلا هو بارد فيه 30 درجه مثلا، لاش بغيت تزيد تبرد؟ خص الترموستا تسد داك التبريد، كتسدو وكيخدم الموتور بلا ماء، يعني الماء ما كيدورش باش تطلع ليه الحرارة ديالو، يوصل للحرارة المناسبة باش يخدم مزيان. فاش الموتور كيوصل لهذيك 90 درجه غير كيفوتها بشوي، هذيك الترموستا كتبدا كتحل. يعني فاش كيوصل 90 91 93 هذيك الترموستا كتحس بديك الحرارة اللي قلنا هي الساروت ديال هذاك الباب، كتحس بها وكتبدا تتحل هذيك الترموستا. هذاك الباب كيبدا كيتحل وكتخلي الماء يدوز يدخل للموتور باش ال circuit ديال الماء يدور باش ترد لك يعني الدرجة ديال الحرارة لهذيك 90. فاش يوصل مثلا 93 95 مثلا تتحل الترموستا، تيدور الماء، تهبط لنا الحرارة باش توصل ل 90. يعني الدور ديال الترموستا هي تحافظ لك على الموتور يكون في 90 درجه باش يعني يخدم مزيان ويخدم 100%، يعني ويكون الاحتراق مزيان ويكون ال graissage مزيان. يعني فاش كيكون الموتور خدام في 90 درجه راه الاحتراق ديال ال carburant تيكون 100%. يعني المازوت ولا l'essence تيبغيو الحرارة باش يتحرقوا مزيان، يعني تيكون الاحتراق 100%، عكس اللي كانت الحرارة 50 ولا 60، يعني تيكون الاحتراق ماشي 100%. ثاني حاجة يعني يعني ال graissage فاش توصل للموتور يعني 90 درجه، ال graissage ديال الزيت تيكون مزيان، ال graissage ديال الزيت كيكون مزيان، يعني الزيت كدور مزيان. يعني الزيت الحرارة ديالها 90 درجه ماشي هي الحرارة ديالها 60 درجه اولا 50 درجه. يعني الزيت باش ما سخنات باش ما كتولي خفيفة بزاف وكدور دغياك في الموتور، كتكريسي لينا مزيان. يعني الا وصلت درجه الحرارة 90 تما الزيت كتخدم لينا مزيان، عكس الا كانت الحرارة هابطة. هاد المواصفات الا وفرتيهم تاع الموتور ديالك راه غادي يضرب معاك واحد المدة هو طويلة وغادي يصبر معاك. ثالث حاجة قلنا غادي نشوفوا الا حيدتي هاد الترموستا شنو كيوقع؟ كيوقع العكس ديال هاد الهضرة اللي قلنا دابا. يعني الموتور ما كيوصلش لديك 90 درجه، كيخدم لنا في واحد الدرجة. راه الناس اللي حيدوا الترموستا غادي يشوفوا هاد الشيء. يعني الموتور ما كتطلعش ليه الحرارة نهائيا، l'aiguille ديال الحرارة كيبقى هابط، كيبقى هابط. يعني الموتور كيخدم لينا في واحد 50 ولا 60 درجه. يعني الاحتراق ما تيكونش 100% ديال المازوت و l'essence. والاحتراق الا ما كانش 100% في المازوت و l'essence، يعني الطوموبيلات اللي فيهم ال catalyseur غادي تزاد فيهم ال consommation. يعني الا حيدتي تيرموستا وعندك ال catalyseur في الطوموبيل غادي تزاد لك ال consommation في الطوموبيل. الحاجة اللي خايبة الا حيدتي ال thermostat، ال circuit ديال الزيت، يعني الموتور تيخدم فواحد 50 ولا 60 درجه ديال الحراره، الزيت غادي تكون باردة، ما غاديش تدور مزيان، ما غاديش تكريسي مزيان، وإلا ما دارتش مزيان ما غاديش تكريسي مزيان، يعني الموتور غادي ياكل العصا، يعني غادي ياكل العصا، والموتور غادي يخدم ديما بارد، ديما 50 60. وإلا خدم الموتور ديما بارد، يعني دوك les chambres ديال الاحتراق غادي ياكلوا العصا، غادي يكونوا فيهم les gorges، غادي يعني غادي يبدا ياكل لك الزيت، يعني مع المدة غادي ياكل الزيت دغياك، يعني حيت ما تيوصلش لديك الحرارة المناسبة باش يخدم. هذا ما كان، والسلام عليكم.